دوريتوز وبيضتين. دوريتوس وبيضتين. شوية حليب، ما بدنا كتير، بهذا الشكل بيكون تمام. وشوية حليب، ما بندي كثير، بهذا الشكل بيكون تمام. هلا جبنا فرادة العجين، بنجيب الدوريتوز اللي عنا بنسطحه بهذا الشكل. بدنا نبدا نكسره كتير منيح. هلا بورجيكم شو قاعدين عم نعمل. نحطه بهذا الشكل ونكسره بهذا الشكل ونوريكم بنعمل شنو. هيك صار تمام. هلا بنحطه هيك على جنب. وهيك صارت تمام، ونحطها هذا على جنب. وبنجيب صدر الدجاج اللي عنا وبدنا نقطعه. وبنجيب صدر القداد ونحطه بهذا الشكل نقطعه. وبامكانكم تقطعوه مكعبات، انا رح اقطعه strips بهذا الشكل مثل ما انتم شايفين. هيك القطع بيكون تمام. قطع ال strips هذا الشكل. ملح، فلفل ابيض، هيل وتوم وبابريكا، هذا كل شيء بدنا اياه بنحطهم عليهم بهذا الشكل. ملح، فلفل ابيض، هيل وتوم وبابريكا. وبنبدا ندعكهم مع بعض لحتى يتبلوا كتير منيح بهذا الشكل مثل ما انتم شايفين. نلخبطه كله مع بعض. نلخبطه ونتبله كله مع بعض زي ما انتم شايفين. هي الدجاج عندي هون بعد ما تبلته كتير منيح صارت اموره باللوز. هذا الدجاج عندي بعد ما تبلته كثير منيح صارت حمورته باللون. هلا شو بدنا نعمل؟ بنجيب الدجاجة هيك على طول جوات الطحين، بدنا نغرقها كتير منيح بالطحين، شايفين ولا اروع. بنجيب دجاج هيك بنغرقها على طول على الطحين، بنغرقها على طحين كثير منيح، شايفين ولا اروع. بنحطهم جوات كيس الدوريتوز اللي عنا، بنسكره هيك وبنخضه كتير منيح. بنحطه في كيس الدوريتوس اللي عنا، بنسكره هيك ونخضه كثير منيح. ها لقطناها، شوفوا يا سلام يا سلام، شايفين التغليف تبعها؟ هلا هيك بنحطها هون بالصحن. خليني نكملهم. يلا نطلع الدجاج اللي عنا في دوريتوس. شوفوا القوام، يا سلام يا سلام، ما شاء الله. شوفوا القوام، حطوا كده في صحن، ما شاء الله. بس حمي الزيت عنا، بنجيب قطعة الدجاج اللي عنا وبنحطها بهذا الشكل، خليها تستوي على راحتها، بعدين بنقلبها لحتى تاخذ الاستواء الكامل ورح ورجيكم اياها. جبنا زيت اللي عنا، بنحط قطعة واحدة على الزيت. يلا نخليه يستوي على راحتها، بعدين بنقلبه. هلا هيك بنحملهم، شوفوا على هاللون، يا سلام. بنحملهم هيك وبنحطهم على صحن تحتهم منديل. شايفين اللون، شايفين التأميرة، شيء خرافي على الآخر. وهنا صارت النتيجة، شوفوا القوام، يا سلام يا سلام. يلا نحط تحت المنديل في الصحن. شوفوا القوام، شوفوا اللون. هلا صار الوقت ندوق بقى. قربوا لهون وشوفوا لي على منظرهم اول شيء. هلا بناخذ هي القطعه، شوفوا يا سلام على هالتأميره، ومتحمصه بشكل مو طبيعي وعليها قرشه خرافيه. وهانا صارت مع بعض عشان نذوق. شوفوا القوام، شوفوا التعميره، يا سلام يا سلام، شيء فاقع من الاخر. يلا ناخذ قطعه، يلا نشوف المنظر الاول. يا سلام يا سلام، شيء فاخر من الاخر. هلا بنقول بسم الله يا كريم وبندوق. يلا حانا صارت مع بعض عشان نذوق. يلا نقول بسم الله يا كريم، بسم الله. الله الله الله، يا سلام، ما شاء الله، لذيذ جدا، ممتاز.